أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن والعاديات ضبحا فالموريات قدحا سبحان الله. فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد
إن الإنسان لربه لكنود وإنه على أفلا يعلمون إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله